صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح السرور، صباح الطاقة الايجابية. donc راه ما كاينه لا طاقة ايجابية لا والو. البارح لعبنا واحد اللعبة، حكموا عليا البنات واحد الحكم، انا نوري لكم اش غنقول لكم. اصعب حكم بالنسبة لي، لانه انا كيدمرني هذا الحكم نصايبو، ولكن ما كيدمرنيش ناكلو. اجيو معايا شوفوا الحكم اللي حكموا عليا انتم. انا دابا هذا رقيق، كيفاش غندير ليه؟ يلا خافي تعجل ليا في يدي. donc فقت والله الا باقي ما شربت لا قهوة لا والو. انا خصني نشرب قهوة، ولكن الحكم تيقول انت لاله الكريحه. شوف لقيتها والله الا لقيتها، مشيت قلبت عليها لقيتها دكاليه ولا لا؟ والله الا دكاليه من عند الزين والهمه. donc قال لك الحكم لاله يسالي كسكسو مع الجوج. انا عندنا دابا 11، انا غادي نمشي في تيسير الله. يلا نخليكم البنات نكمل معكم هذا الحكم هذا اللي حكموا عليا. غير بلاتي دابا نردوا لهم. قال لك سيدي يا ربي تجي فيك الحكم، يا ربي تجي فيك الحكم. شحال هادي هما باغيين نصايب لهم كسكس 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 مغربي. جاب الله جيبي معايا شوية السمن. يلا خليكم معايا البنات، انا غنكمل معكم بعد. احنا عادي، احنا سايرين خلاو الناس الوالا. تعرفوا داك الاغنية اللي قال لك اللي قالها يقد بيها واعده، انا غاده كنجري. يلا ما شاء الله بزاف. سلام البنات، اخباركم؟ ça va لاباس عليكم؟ طبعا انا كاسه بجليلي بالزين والهمه. يلا جلست دابا ناخذ قهوتي، ومازال انا غاده في الحكم. كنلعبوا ديك الحكم ديال ديك القرعة ملي كدور، كي جات في اي واحد فينا صافي ديك الساعة الحكم. انا جات فيا 3 المرات، 3 المرات ما شكيت عليكم، ما نبغيهاش العدو يا ما يحكموا ليا. ولكن الحكمة الاخرى جاتني في كسكسو، وجاتني في كسكسو يدار في ظرف ساعتين. انا راه دابا 1:30 عندنا. ايوا نضت مع 10، صليت الحمد لله، قديت شي شوية ديال الدار، غير شوية طبعا الدار ديالي عندي مقاده حيت ما كنرونش بزاف، هذا طبيعي. وبديت كنقي ديك الخضيره بشوية بشوية، نقاد دوك اللحيمات. و malheureusement ما عنديش قصريه، وعندي بريمه وكسكاس صغيورين، وعندي البنات خدامين هنا قطريات، يعني ما عندهمش يخرجوا يجيو عندي، انا خصني نصيفط لهم. عندي 3 ديال الطباصل اللي خصني نصايب. صاحبتي وحده غتخرج من الخدمة مع الجوج غتجي تتغدى عندي، والاخرين عندهم cantine ما غاديش يقدروا يجيو يتغداو، انا غنصيفط لهم. شفتوا الحداقه تبارك الله، ما غلبنيش كسكسو اليوم. مالف ديما ما ضروري كتوقع لي شي حاجة مع كسكسو، ولكن الله ما حشمنيش، ما فياش اللي يبقى يعاود ويعاود. الحمد لله قربت نسالي، finalement غادي نصور لكم شنو درت. المهم البنات هادشي اللي قدرنا نصايبو، قولوا لي شنو رايكم. حنا سالينا الحمد لله، جات كلشي على خير وبخير. يلا قولوا لي شنو رايكم. ايوا هذا ما كان البنات، هديه كسكسو ديالنا. خليوا لي التعاليق ديالكم وقولوا لي كيف جاكم. شكرا لكم على المتابعة.